مرحبا باسم ما مرحبا باسم ماشعان وعياله كاسبين المدح والطيب والطاله باسمه وباسم الدها يا بني عمه عزوة الرخمان لا كبرة القاله عزوة الرخمان لا كبرة القاله مرحبا باسم مشعان وعياله كاسبين المدح والطيب والطاله باسمه وباسم الدهايا بني عمه عزوة الرخمان لا كبرة القاله روس قومن كلهم من علولهم للمواقف وصعيبات حلاله مرحبا ترحبة العز والهيبة عد مزنن بس ما لهمال عد مزنن بس ما لهمال الله يحييها للطيب بسماهم في محل ترفع هيبة رجال الترحيب الجزيلة لمن جاهم من صداها تسمع خارج الصالة كل ضيف عندهم من حفاواتهم يحسب كثر الحفاوات في حفل حر شهر واشتهر طيب فايز اللي كل الامداح تزهال فايز اللي كل الامداح تزهال نادر يرهي على الطيب وطوله في دروب العز ما تقصر حباله من وفاه اهل الوفا شرف وحافل حشمه وتقدير جعل السعد فاله الردي مسفوله ويرسل الداعي والكفو كل النشام والكريم أهل المراجل يودونه مثل مشعان الله يكثر أمثاله مثل مشعان الله يكثر أمثاله أبلجن كل الصعاطير في راسه رافع عن ربي على الطيب منزاله والختام من ولتها لتليها بيض الله وجه مشعان قالها نايف مساعد ومنصاها روس قوم للصعيبات حلاله روس قوم للصعيبات حلاله مرحبا باسم مشعان وعياله كاسبين المدح والطيب والطاله باسمه وباسم الدها يا بني عمه عزوة الرخمه لا كبرة القاله روس قوم كلهم من علولهم للمواقف وصعيب مرحبا ترحبة العز والهيبة عد مزنن بس ما لهمال عد مزنن بس ما لهمال الله يحييها للطيب بسماهم في محل ترفع هيبة رجاله الترحيب الجزيلة لمن جاهم من صداها تسمع خارج الصالة كل ضيف عندهم من حفاواتهم يحسب كثر الحفاوات في حفل حر شهر واشتهر طيب فايز اللي كل الامداح تزهال فايز اللي كل الامداح تزهال نادر يرهي على الطيب وطوله في دروب العز ما تقصر حباله من وفاه اهل الوفا شرف وحافل حشمه وتقدير بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين نحمده على جليل النعم ثم الصلاة والسلام على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والسلام أما بعد شيوخ القبائل رجال الأعمال حضورنا الكريم أحييكم بتحية من القلب يطيب شذاها مسكاً وريحانا ومرحباً بكم أجمل تراحيب ونيابة عن أهل الحفل وعن الشيخ مشعان بن سريحان الرحيمي
أقدمها بأجمل وأصدق التعابير، وكما يطيب لنا حضورنا الكريم باسمي واسمكم نزف أسماء آيات التهاني والتبريكات لمن هو محتفى به هذه الليلة: عريسنا الشاب فايز ابن مشعان الرخيمي، فمن أجله حضرنا ومن أجله تعنينا لنشاركه الفرح والسرور ونهنئه بهذا الزواج، ونقول له كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهما بخير، وأسأل الله أن يوفقه بما يحبه ويرضاه، وأن يرزقه الذرية الصالحة النافعة. وكما نهني إخوته على هذا الفرح وهذا الجمع المبارك، وخير بداية حفلنا حضورنا الكريم آيات معطرة ومع القارئ عبد المجيد المشكور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. ونشكر القارئ عبد الله شقير على هذه القراءة. ليلتكم هذه يجتمع فيها الفرح والشعر، ومع أول شعراؤنا ومشاركة بقصيدة ترحيبية، وهي للشاعر سامي بن مشعان الرخيمي. مساكم الله بالخير، أبارك لأخوي فايز والله يوفقه. الحقيقة شرفتونا بحضوركم والله يحييكم. مرحبا ترحيب المطر. في محفل يرفع الرأس مقام كبير، يفوح طيبه مثل مفاحة طيبه له بين التراحيب، فالمدخل ونفح العبير تنافس تلحظه قدام لا تدخله، حنا ترانا على نهج الأكفة نسير، الضيف بالطيب والترحيب نستقبله، ومن يدخله ينثنى دونه بحد الشطير، يثنون لدى الرخيمي هم هلا الأولة، الليلة الفرحة أبلغ من خيال غزير، واصدق من إحساس حضر الحفل بكمله، يا ابوي زود القدر ساق لك جمع غفير، واللي يقدر تجيه الناس في محفله، ما بين عم وخال وشيخ قوم وامير، كل على المحفل المرموق ساق جمله، يا مرحبا بالكبير ومرحبا بالصغير، يا مرحبا يا هلا باللي تعنوا له، يا مرحبا يا هلا وعداد طير يطير، فالمحفل اللي مطانيخ العرب تدهله من صادق إحساس شعركم وصادق ضمير، التهنية للعريس وللملا واصله، قصيدنا غير الشعر وهبه من المعبود ما نستعير، وإن جاء مجاله علي ننقضه وافتله، قصيدنا غير والفارس بهالليله غير، يلا عسى يفرح ويهنى بمستقبله، فايز لنا في المواقف والدعاوي سفير، سفير في الدين والأخلاق والمرجلة، حر لنا ساعة الشدات عون وشوير، حر لنا ساعة الشدات عون وشوير، حر شهر بالمراجل واعتلى منزله، توفق الكرنفال وتمم الله بخير والحفلة مكملة بالطيب ومجملة وسلامتكم. صح الله لسانك واعتلى شانك. حفلنا الكريم نستأذنكم بالترحيب بالشاعر شاعر المحاورة والملقب بشاعر القصيم الأول الشاعر نصار بن هوشان الميزاني، وابنه الشاعر أحمد بن نصار الميزاني. حفلنا الكريم وثاني شعراؤنا هو شاعر عرف عنه صيغته الخاصة بالمفردات ومفردته الجزلة. رحبوا معي بالشاعر نايف ابن مساعد الهفتة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميع. نبارك لأخونا فايز ابن مشعان الرخيمي، الله يوفقه إن شاء الله. يقول: من غروب الشمس لين ابتدى يوم جديد، انفتح في خاطري للشعر 20 باب،
كل ما سقت المعاني على بيت القصيد شاش في مدح النشامى عزيزين الجناب. كل ما سقت المعاني على بيت القصيد شاش في مدح النشامى عزيزين الجناب. وانا شاعر نظرتي فوق وشبوحي بعيد رفرفت رايات شعري على روس الهضاب. والله اني ممدح الا هل المجد التليد كاسبين المدح والطيب والدنيا زهاب مثل هداج المكارم ومزبان الظهيد. ايه مشعن الرخيمي وطاب المدح طاب مثل مشعن مثل هداج المكارم ومزبان الظهيد. ايه مشعن الرخيمي وطاب المدح طاب اسمه الحالة يهيب هالالباس الشديد. والله ان مشعان من روس قوم ما تهاب شايب له قوباسن وله عزم شديد شايب له قوباسن وله راي سديد. حي والله راسه اللي على الطالات شاب. والله الليل انجمعنا نعده ليل عيد في حفل حر عن الطيب ما والله يغاب فايز المطنوخ والنادر القرم الفريد يدحم كبار المواقف في سن الشباب. فايز المطنوخ والنادر القرم الفريد يدحم كبار المواقف في سن الشباب. وانت يا فايز بحفلك ترى ما انت بوحيد عندك الليل المكارم يحثون الرساب. وانت يا فايز بحفلك ترى ما انت وحيد عندك الليل المكارم يحثون الرتاب. اشهد لك بالمواقف حزام ولك عضيد ذاك فواز المسمى وحلال الصعاب. استاهل اشهد لك بالمواقف حزام ولك عضيد ذاك فواز المسمى وحلال الصعاب. هاي لعي لا تعزوى يسوي ما يريد نادر يرهي على الطيب ويفك النشاب. دام ابو فيصل حزامك عسى عمره مديد اضرب التايد بسطوه ولا تحسب حساب. واذكر محمد وسامي هل الفعل الحميد وابسط حقوقك تعلى على متن السحاب. وعزوتك من روس علوان طوعت العنيد من نشد عن ماضي افعالهم يلقى الجواب. وعزوتك من روس علوى مطوعت العنيد من نشد عن ماضي افعالهم يلقى الجواب. عزوة الادر خيمي هل الفعل المجيد كاسبين الطايله مرويه روس الحراب. في زمان فات يوم الزمن مده زهيد ماخذين المجد بالسيف قصاصه الرجاب. قلتها وانا من اللي يضدون الضديد ربعي الهفتار روس على العايل عذاب. عليك زود عليكم زود. قلتها وانا من اللي يضدون الضديد ربعي الهفتار روس على العايل عذاب. عزوة عن قمة المجد عيت لا تحيد خلت الروس العنيدة تعشاها الذياب. كلنا حمر النواظر ضحى اليوم الشديد ننتسب المطير يا حي هكا الانتساب. والمطير في فعوله وبمجاده يزيد يوم دخان المعارك زمه مثل الضباب. نضرب الروس العنيدة بسيف من حديد كل ما صاحت ونادت مزينت الخضاب. قالها نايف مساعد على الطرق الفريد ومن كره مدح المطالي يقجع له الذهاب وسلامتكم. صح الله لسانك واعتلى شانك ويستحقون المدح من مدحتهم بأبياتك الشعرية. حضورنا الكريم أصحاب السعادة ورجال الأعمال نكرر بكم الترحيب مرة أخرى ونرحب بشاعرنا القادم وهو من أمتاز بدقة الوصف وله طريقته الخاصة في لطف العبارة في التوجد أو الغزل وهو صاحب أعذب الأصوات. رحبوا معنا بالشاعر مسير الحميدي الميموني. السلام عليكم مساكم الله بالخير جميعا. أبارك لأخوي فايز والله يوفقه. أقول سلام يلي لهم بالطيب سمعه وصيد وأهل المقام الرفيع يبين عنوانها يا هادسي والنوادر هاتها بيت بيت لأن البيوت الجزيلة تثبت أركانها. في مدح من هو اللي جيت المحلة لقيت المرجلة والمكارم حاز برهانها. مشعان مشعان يلي بالمواقف بنيت صروح طيب نتثبت فوق سيسانها. مبروك حفلك يا شبل بالمراجل ربيت اسمك يا فايز يزلزل كل ميدانها. ربعك زحول من أقصى المملكة للكويت قوم النهار الفعايل عالي انشانها. استهلون
ربعك زحول من أقصى المملكة أهل الكويت، قوم النهار الفعايل عالي إنشانها، رخمان رخمان في فعل الفخر تستميت، تشهد لها بالمزاحم كل عدوانها، عدوانهم في زمان فات صاروا شتيت، في ساحة المعركة لثار دخانها، واليوم ما حد بجاهل فعلهم لو نسيت، قوم نتجمل مطير العز بإيمانها. استهلون وانا من اللي خذوا فعل الفخر كمبليت ميمون لثارة الهيجة وبركانها. صح الله لسانك عدد بلا مدى شعرنا المبدع ويستمر هطول الشعر، ومع شاعر نظم لنا من مفرداته أروع قصيدة، وهو الشاعر أحمد بن نصار الميزاني. مساكم الله بالخير جميعا. أولا أبارك للأخ فايز مشعان الرخيمي وأقول حياة زوجية سعيدة. أقول جيت عاني ما شكيت من السفر، والحمد لله جيتكم عند وعدي، لي مدة لليوم هذا ننتظر، أجهز الأبيات ثم تكتب يدي، أكتب بيوت كلها عز وفخر، نادرة ما هي بكم حرف أبجدي، في حفلة أهل الطيب سيسان الظفر، قوم لها تاريخ ربعي يشهدي، مرجعهم المطران حمران النظر ذولهم الرخمان سقم المعتدي. في حفلة أهل الطيب سيسان الظفر، قوم لها تاريخ ربعي يشهدي، مرجعهم المطران حمران النظر ذولهم الرخمان سقم المعتدي، في روسهم طنخة مقابيس السطر، شجعان ما تلقى بهم رجل الردي، يوم انها بالرمح والدم الحمر، خيولهم بالمعركة تعدي عدي، في روسهم طنخة مقابيس السطر، شجعان ما تلقى بهم رجل الردي، يوم انها بالرمح والدم الحمر، خيولهم بالمعركة تعدي عدي، وارواحهم تدفع على الوقفة مهر، ورماحهم على العدو ضرب بردي، وقت مضى كل التعاجيب وعبر، وفعول ربعي كلها ضرب زدي، وقت هذا مهزوم هذا منتصر، من عاند المطران فالصبح غدي، وقت هذا مهزوم هذا منتصر، من عاند المطران فالصبح غدي، أهل الثلاثة المعجزة السال انحدر، من الكويت النجد والممشى مدي، أهل الثلاثة المعجزة السيل انحدر، من الكويت النجد والممشى مدي، لو أذكر التاريخ بذكر للفجر، والعذر يا ربعي اللي أقلج هدي، واليوم يا فايز بدا نور القمر، واليوم يا فايز بدا نور القمر، في ليلة يوضح بها نجم الجدي، الله يبارك لك عدد وبل المطر، وجعل السعادة في طريقك تبتدي، يقولها شاعر لتقديرك حضر، يا راعي الوقفات والكف الندي، واختامها يلي لكم عندي قدر، صلوا على اللي قادنا يم الهدي وسلامتكم. صح الله لسانك وبيض الله وجهك شاعرنا المبدع. حفلنا الكريم، والآن نبقى مع شاعر النظم أبياته على بيض الورق، والتي تحمل الشيء الكثير في معانيها. رحبوا معي بالشاعر حماد بن فلاح البرازي. السلام عليكم. مساكم الله بالخير. اولا انا حماد بن فلاح وسيدي الحربي وليس برازي. برازات نعم ويستاهلون. صلوا على النبي، اللهم صل وسلم على رسول الله. ابارك لاخوي فايز بن مشعان الرخيمي، واقول كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم، اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهما في خير. دعاني خويي محزم الجنب بن مشعان، الحفلة عسى مبروك ولدعوته لبيت، ولد شايب في البرزة مشرع البيبان على العود الأزرق والشحم مرحبا لجيت، ويا فايز بن مشعان يا المحزم المليان، احزام السعد والعز وان كان لك لديت، جمل خويك يا ابيض الوجه يا كحيلان، ما يهرج هم مجلس وتنسى اللي قفيت.
تستاهل. تجمل خويك يا ابيض الوجه يا كحيلان، ما هي هرجه مجلس وتنسى يا قفي، خوي كفو ومعرب الخال والجدان، انطيري رخيمي من هل الطيب واهل الصيد. استاهلون. خوي كفو ومعرب الخال والجدان، انطيري رخيمي من هل الطيب واهل الصيد. انطير الفخر والعز والمقدمة الدوشان، هم اخوان جوز الاعتز وطش والعنتيد. انطير الفخر والعز والمقدمة الدوشان، هم اخوان جوز الاعتز وطش والعنتيد. وانا حربي وسيدي قبيله وعز وشان، هل الماقف اللي ما يبي هرجه وتدبير. عليكم زود الله لينيك. وانا حربي وسيدي قبيله وعز وشان، هل الماقف اللي ما يبي هرجه وتثبيت. دخيل البلال يفاد بعمره المطران، فد بعمره مطيري خوي وقصر البيت. دخيل البلال يفاد بعمره المطران، فد بعمره مطيري خوي وقصر البيت. وانا خوتي خوت معزه مع الرخمان، ما هي مصلحه واللي انتهت ينتهي ما بديت. استاهلون. وانا خوتي خوت معزه مع الرخمان، ما هي مصلحه واللي انتهت ينتهي ما بديت. صداقه رجال انت انشرب غاليه الاثمان، ثمنها وفى حربي المطيري اللي عديت. استاهلون. صداقه رجال انت انشرب غاليه الاثمان، ثمنها وفى حربي المطيري اللي عديت. وكل القبائل نعم الحضر والبدوان، تحت راية التوحيد ما نقبل التشتيت. ولا تهمنا ايران ولا ادنى بيراض، بامر الملك نولع النار بالكبريت. دام الملك موجود ومحمد ومحمد بن سلمان ومتعب وابطل الجيش السعودي والحرس، اعفيت علي الحرام اللي اختلط دمها بدخان، نكبر على الحوثي وندعس للنمي. دم الملك موجود ومحمد ومحمد بن سلمان ومتعب وابطل الجيش السعودي والحرس، اعفيت علي الحرام اللي اختلط دمها بدخان، نكبر على الحوثي وندعس لو النهمي. هو مصدق الحوثي يا بياصر النجران، ما واصل وباقي سعودي حج البيت. هو مصدق الحوثي يا بياصر النجران، ما هو واصل وباقي سعودي حج البيت. اذا سلاحك من الفرس سلاحنا القران، نقرا عليك الفاتحه وتنتهي مبطيت. سلامتك. صح الله لسان شاعرنا الشاعر المبدع فلاح بن حماد الحربي، والعذر بالخطا الغير مقصود. حفلنا الكريم يستمر الإبداع، ونبقى وإياكم مع فقرة التكريم والوفاء، وهي من الشيخ مشعان بن سريحان الرخيمي بتكريم شعراؤنا الذين امتعونا بما قدموه في هذه الاحتفال المبارك. ومع أول المكرمين شاعر نايف بن مساعد الهفتة. والشاعر مسير بن الحميدي الميموني. والشاعر سامي
ابن مشعان الرخيمي. والشاعر أحمد بن نصار الميزاني. والشاعر فلاح بن حماد الحربي. وختاماً نتمنى أن تدوم أفراحكم كل يوم وكل عام، ونسأل الله العلي العظيم كما اجتمعنا هذه الليلة في هذه القاعة أن نجتمع في دار الجنان. ونود التنويه بأن هناك بريت وهو من كلمات الشاعر نايف بن مساعد الهفتة، ومن أداء المنشد صوت الفخر المنشد غزاي بن سحاب. وفي الختام تقبلوا تحيات مقدمكم الإعلامي ذعار مشديد العضيلة. يدحم اكبر المواقف في سن الشباب، يدحم اكبر المواقف في سن الشباب. وانت يا فايز بحا لك كرامة وحيد، عندك الليل المكارم يحثون الرتاب، واشهد لك بالمواقف حزام ولك عظيم، ذاك فوز المساء ما وحل الصعيد. هاي العيل ادعاز ويسوي ما يريد، نادر يرهي على الطيب ويبكى النشاب، نادر يري على طيب ويبكى النشاب. دعم ابو فاز الحزام مكعز امر المدي، امر بالكايد بصاب ولا تحسب حساب، واذكر محمد وسام مهل البن الحميد، وابسط حقوق فعال على مدر السحاب. رزوتك من روس عيل ومطوعة العنيد، من نشد عن ماضي افعالهم يلقى جواب، من نشد عن ماضي زمان فاتي يوم الزمن مدهزي، ماخذين المجد بس في قصص الرقاب. قلت وانا من اللي يمدون الضديد، ربعي الهفتاني روس على العايل عذاب، ربعي الهفتاني روس على العايل عذاب. عزوة عن قمة المجد عيت رزحين، خلت الروس العنيدة تعشى الثياب، كلنا يا حي هكا الانتصار، نضرب الروس العنيده
من كره مدح المطا ليق جال الأنذاب من كره مدح المطا ليق جال الأنذاب من كره مدح المطا العز والهيب عد مزنن بس ما هاله مال عد مزنن بس ما هاله مال الله يحيي هلا الطيب بس ما هم في محل ترفع هيبة رجال حتى رحيب الجزيلة لمن جاهم من صداها تسمع خارج الصالة كل ضيف عندهم من حفاواتهم يحسبن كثر الحفاوات في حفل حار شهر واشتهر طيب فايز اللي كل الامداح تزهال فايز اللي كل الامداح تزهال نادر يرهي على الطيب وطوله في دروب العز ما تقصر حباله من وفاه اهل الوفا شرف وحافل حشمه وتقدير جعله سعد فاله الردي مسفوله ويرسل الداعي والكفو كل النشام أهل المراجل يودونه مثل مشعان الله يكثر أمثاله مثل مشعان الله يكثر أمثاله أبلجن كل الصعاطير في راسه رافع عن ربي على الطيب منزاله والختام من ولتها لتليها بيض الله وجه مشعان وعياله قالها نايف مساعد ومنصاها روسق ومن الصعيبات حلاله روسق ومن الصعيبات حلاله مرحبا باسم مشعان وعياله كاسبين المدح والطيب والطاله باسمه وباسم الدهاء يا بني عمه عزوة الرخمه لا كبرت القاله روسق ومن كلهم من على اولهم للمواقف وصعيبات حلاله مرحبا ترحب العز والهيب عد مزنن بس ما هاله مال عد مزنن بس ما هاله مال الله يحيي هلا الطيب بس ما هم في محل ترفع هيبة رجال حتى رحيب الجزيلة لمن جاهم من صداها تسمع خارج الصالة كل ضيف عندهم من حفاواتهم يحسبن كثر الحفاوات في حفل حار شهر واشتهر طيب فايز اللي كل الامداح تزهال فايز اللي كل الامداح تزهال نادر يرهي على الطيب وطوله في دروب العز ما تقصر حباله من وفاه اهل الوفا شرف وحافل حشمه وتقدير جعله سعد فاله الردي مسفوله ويرسل الداعي والكفو كل النشام الكريم أهل المراجل يودونه مثل مشعان الله يكثر أمثاله مثل مشعان الله يكثر أمثاله أبلجن كل الصعاطير في راسه رافع عن ربي على الطيب منزاله والختام من ولتها لتليها بيض الله وجه مشعان وعياله قالها نايف مساعد ومنصاها روسق ومن الصعيبات حلاله روسق ومن الصعيبات حلاله من غروب شمس رين ابتدى يوم جديد انفتح في خاطري لشعل عشرين باب كل ما سكت المعاني على بيتي قصيد شاش في مدح النشاط مع عزيزنا الجناح وانا شاعر نظرتي فوقي وشبحي بعيد ابرو فتريات شعري على رسالة
المشعان من راسي قوم ماتا والله المشعان من راسي قوم ماتا شايب له قوة باس وله راي سديد حي والله روسه لي على الطلات شاب والله الليل الجمع نال عند ليل عيد في حفل حر عن الطيب ما والله يغار فايز المطروخي والنادر القرم البري يدحم اكبر المواقف في سن الشباب يدحم اكبر المواقف في سن الشباب وانت يا فايز بحا لك ترى من تبوحيد عندك اللي للمكارم يحثون الرتاب واشهد لك بالمواقف حزام ولك عضيدة فوز المساء ما وحل للصعيد هاي لعي لا تعاد ويسوي ما يريد نادر يرهي على الطيب ويبكى النشاب نادر يرهي على زمان فاتي يوم الزمن مده زين ماخذين المجد بس في قصص الرقاب قلت وانا من اللي يمدون الضديد ربعي الهفتان روس على العاي العذاب ربعي الهفتان روس على العاي العذاب عزوة عن قمة المجد عيز رزحين خلت روس العنيدة تعشى الثياب كلنا العز والهيب عد مزنن بس ما هاله مال عد مزنن بس ما هاله مال الله يحيي هلا الطيب بس ما هم في محل ترفع هيبة رجال حتى رحيب الجزيلة لمن جاهم من صداها تسمع خارج الصالة كل ضيف عندهم من حفاواتهم يحسبن كثر الحفاوات في حفل حر شهر واشتهر طيب فايز اللي كل الامداح تزهال فايز اللي كل الامداح تزهال نادر يرهي على الطيب ويطول في دروب العز ما تقصر حبال من وفاه اهل الوفا شرف وحافل حشمه وتقدير جعل السعد فال الردي مسفول ويرسل الداعي والكفو كل النشام أهل المراجل يودونه مثل مشعان الله يكثر أمثاله مثل مشعان الله يكثر أمثاله أبلجن كل الصعاطير في راسه رافع عن ربي على الطيب من زاله والختام من ولدها لتليها بيض الله وجه مشعان وعياله قالها نايف مساعد ومنصاها روس قوم الصعيبات حلال روس قوم الصعيبات حلال مرحبا باسم مشعان وعيال كاسبين المدح والطيب والطالة باسمه وباسم الدهاء يا بني عمه عزوة الرخمة لا كبرة القالة روس قوم كلهم من
ترحبة العز والهيبة عد مزنن بس ما هالها مال عد مزنن بس ما هالها مال الله يحييها للطيب بس ما هم في محل ترفع هيبة رجال حتى رحيب الجزيلة لمن جاهم من صداها تسمع خارج الصالة كل ضيف عندهم من حفاواتهم يحسب كثر الحفاوات في حفل حر شهر واشتهر طيب فايز اللي كل الامداح تزال فايز اللي كل الامداح تزال نادر يرهي على الطيب وطول في دروب العز ما تقصر حبال من وفا اهل الوفا شرف وحافل حشمه وتقدير جعل السعد فال الردي مسفول او يرسل الداعي والكفو كل النشام والكريم أهل المراجل يودونه مثل مشعان الله يكثر أمثاله مثل مشعان الله يكثر أمثاله أبلج كل الصعاطير في راسه رافع عن ربي على الطيب من زاله والختام من ولدها لتليها بيض الله وجه مشعان وعياله قالها أنا مساعد ومن صاهر روسك ومن الصعبات حلال روسك ومن الصعبات حلال من غروب شمس رين ابتدى يوم جديد انفتح في خاطري للشعر 20 باب كل ما سكت المعاني على بيتي قصيد شاش في مدح النشاط مع عزيزنا الجناح وانا شاعر فتريات شعري على رأس الله والله إني ممدحين لا هل المدى الثليل كسبين الصيد والطيب والدنيا زهار مغري هدج المكارم ومزبن الضيد إيه مش عن الرخيمين وطاب المدح طار اسمه الحاله إيها يبال الباس شديد والله إن مش عن ما رأسي قوم ما زار والله إن مش عن ما رأسي قوم ما زار شايب له قوة بعس وله راي سديد حي والله روسه لي على الطلات شاب والله الليل الجمع نال عند ليل عيد في حفل حر عن الطيب ما والله يغار فايز المطروخي والنادر القرم البري يدحم اكبر المواقف في سن الشباب يدحم اكبر المواقف في سن الشباب وانت يا فايز بحا لك ترى عندك الليل المكارم يحثنا الرتاح واشهد لك بالمواقف حزام ولك عضيدة فوز المساء ما وحل للصعيد هاي العيل لا تعاد ويسوي ما يريد نادر يرهي على الطيب ويبكى النشاب نادر يرهي على الطيب ويبكى النشاب دعم بوفز الحزام مك عسى أمر المدين اضرب الكايد بصار زمان فاتي وما الزمن مدهزي ماخذين المجد بس في قصص الرقاب قلت وانا من اللي يمدون الضديد ربعي الهفتان روس على العاي العذاب ربعي الهفتان روس على العاي العذاب عزوة عن قمة المجد عيز رزحين خلت روس العنيدة تعشى الثياب كلنا قالها نايف مساعد على الطرق البريد من كره مدح المطا ليق جال الأنذاب من كره مدح المطا ليق جال الأنذاب من كره مدح المطا ليق
اسم مشعان وعياله كاسبين المدح والطيب والطالة باسمه وباسم الدهاء يا بني عمه عزوة الرخمة لا كبرة القالة روس قوم كلهم من على أولهم للمواقف وصعيبات حلالة مرحبا ترحبة العز والهيبة عد مزنن بس ما هالي همال عد مزنن بس ما في حفل حر شهر واشتهر طيب فايز اللي كل الامداح تزهال فايز اللي كل الامداح تزهال نادر يرهي على الطيب وطوله في دروب العز ما تقصر حباله من وفاه اهل الوفا شرف وحافل حشمه وتقدير جعل السعد فاله الردي مسفول ويرسل الداعي والكفو كل النشامه أهل المراجل يودونه مثل مشعان الله يكثر أمثاله مثل مشعان الله يكثر أمثاله أبلجن كل الصعاطير في راسه رافع عن ربي على الطيب من زاله والختام من ولدها لتليها بيض الله وجه مشعان وعياله قالها نايف مساعد ومنصاها روس قوم الصعيبات حلالة روس قوم الصعيبات حلالة مرحبا باسم مشعان وعيال كاسبين المدح والطيب والطالة باسمه وباسم الدهاء يا بني عمه عزوة الرخمة لا كبرة القالة روس قوم كلهم من على أولهم للمواقف وصعيبات حلالة مرحبا ترحبة العز والهيبة عد مزنن بس ما هالي همال عد مزنن بس ما هالي همال الله يحييها للطيب بس ما هم في محل ترفع هيبة رجاله الترحيب الجزيلة لمن جاهم من صداها تسمع خارج الصالة كل ضيف عندهم من حفاواتهم يحسب كثر الحفاوات في حفل حر شهر واشتهر طيب فايز اللي كل الامداح تزهال فايز اللي كل الامداح تزهال نادر يرهي على الطيب وطوله في دروب العز ما تقصر حباله من وفاه اهل الوفا شرف وحافل حشمه وتقدير جعل السعد فاله الردي مسفول ويرسل الداعي والكفو كل النشامه والكريم أهل المراجل يودونه مثل مشعان الله يكثر أمثاله مثل مشعان الله يكثر أمثاله أبلجن كل الصعاطير في راسه رافع عن ربي على الطيب من زاله والختام من ولدها لتليها بيض الله وجه مشعان وعياله قالها نايف مساعد ومنصاها روس قوم للصعيبات حلالة روس قوم للصعيبات حلالة من غروب شمس لين ابتدى يوم جديد انفتح في خاطري للشعر عشرين باب كل ما سكت المعاني على بيتي قصيد شاش في مدح النشا مع عزيزنا الجناح وانا شاعر نظرتي فوقي وشبح أبرفت رايات شعري على رسالة والله إني ممدحين لا هل المجد الدليل كسبين الصيد والطيب والدنيا زهار مدري هدج المكارم ومزبن الضيد إيه مش عن الرخيم وطاب المدح طال اسمه الحاله إيها يبال الباس شديد والله إن مش عن مهر رأسي قوم ما زال والله المشعان مهر رأسي قوم ما زال شايب الهجوة
نادر القرم البري يدحم كبر المواقف في سن الشباب يدحم كبر المواقف في سن الشباب وانت يا فايز بحا لك كرامة وحيد عندك الليل المكارم يحثون الرتاح واشهد لك بالمواقف حزام ولك عظيم فوز المساء ما وحل الصعيد هاي العيلة دعات ويسوي ما يريد نادر يهي على طيب ويبكى النشاب نادر يري على طيب ويبكى النشاب زمان فاتي يوم الزمن مدهزين ماخذين المجد بس في قصص الرقاب